هلا حبيبي، كم مرة قلت لك ما تدقيلي؟ حبيبي موضوع ضروري، أنا رايح عن رفقاتي مالي فاضي لك الله. والله العظيم لا برمهم، والله العظيم صلي ولا بتدقيلي. صدقني آخر مرة بحكي معك. وليش بقى؟ لساني خطيب وقعدت مرة مع أمي. ألف مبروك، يلا سلام. بيبي انت زي ما تقول الو الو. لك حبيبتي عاوز تبكي، خطيب بده يشوفك. يلا قومي اتحركي. ماشي امي، قومي قومي. بحبك، بدي اخطبك. بدي اتجوزك. يا الكونسر، اليوم ناصيف زيتون رنالي تليفون وقال لي بدك تديني مصاري. بعرفك كيفه؟ أبدا وهدوء. قلت له مش عم تزبط معي، بخاف ادينك مرة اليوم. قال لي بعرف عندي ماضي ونقط سودا ما بتنعد، والله مضطر كتير على المصاري. قلت له كله كذب. عطول تتدين مني مصاري وما اليوم. قال لي على أي أساس عم تحكي على الحكي؟ قلت له عندي أنا انك واحد نصاب. فقال لي تجاوزت حدودك والله لارميك ببلاش. سكر الخطوة بالسي. فانتوا الله قالوا لي كيف اتصرف مع نصيف؟ ادينا ولا ما ادينا؟ تحية كبيرة للفنان ناصيف زيتون، انا بحبه كتير كتير، بعرفكم انتوا كمان بتحبوه كتير، ولهيك رح ادينا مع ناصيف، رح ادينا. كله كذب.